ثمار لتداول الأوراق المالية، مستشارك في البورصة. السلام عليكم. امبارح احنا قلنا ان عندنا دعوم مهمه، وكنا مستنيين السوق يرد من عندها او يظهر من عندها قوه شرائيه. بالنسبه لجيكس 30 قلنا في دعم 8550 ممكن يوقف الضغط بيها في السوق، لكن القوه البيعيه هي اللي كانت مسيطره على اداء المؤشر. 8550 اتكسرت بفوليوم عالي عن المعتاد فوق 400 مليون. احنا الايام اللي فاتت كنا بننزل او ماشيين في نطاق عرضي في رينج 250 بنقرب من 300، لكن احنا نزلنا امبارح كسرنا 8550 ب 400 مليون. معظم الاسهم قافله قرب اللوهات، وفي اسهم قياديه كسرت مستويات دعوم مهمه جدا، وفي اسهم قريبه من مستويات الدعوم ديت. فبالتالي انا شايف احنا قلنا امبارح ان 8550 اهم من 8450، فانا شايف بالتالي من 8450 ناس كتير بتقول لا السوق هيقف من عندها وينزل من عندها شراء. انا مستبعد الموضوع دوت. انا شايف قدام كسرنا 8550 يبقى السوق كده بالنسبه لجيكس 30 مستهدف 800. النصيحه ان احنا لازم نفعل وقف الخساره، لازم يبقى معاك سيوله دلوقتي مهما يعني اعمل بايعين بخساره، بس معاك فلوس، الفرص ما بتخلصش. يعني الفرص في السوق ما بتخلصش، بس اهم حاجه يكون معاك سيوله تعرف تشتغل بيها الفتره اللي جايه. لكن لو احنا قعدنا نقول لا ده السوق ممكن يلف، السوق ممكن يلف، ممكن ده ياخدنا 800 وما اعرفش ايه اللي هيحصل عندها بعد كده. فانا شايف لا نفعل القرار الصح ان انا ما دام معظم الاسهم او السهم اللي كسر السدس او في ضغط البيع اللي احنا شفناه امبارح دوت، يبقى انا شايف ان احنا نفعل المصادر في الخساره، يبقى معايا سيوله الفتره الحاليه واقسم لها اشاره شراء واشوف السوق ايه اللي هيحصل عند 800. ممكن جلسه النهارده تبدا بنزول نلاقي فيها صعود، وبعد كده ما نجريش ورا الصعود دوت لغايه ما نتاكد. ولو احنا اتاكدنا او شفنا في اشارات فنيه بتقول لا ان السوق خلاص ممكن يلف من هنا، هنقول زي ما قلنا قبل كده. لكن بلاش احنا من نفسنا ناخد القرار دوت. ممكن يحصل نفس اللي حصل الاسبوع اللي فات، لو نفتكر جلسه الاثنين او الثلاث اللي فات السوق بدا بنزول بعد كده طلوع لغايه اخر نص ساعه كانت صعبه، والقوه البيعيه كانت مسيطره على اداء المؤشر. فنركز تاني ان انا افعل المساعده في وقف الخساره. اهم حاجه يبقى معايا سيوله في الفتره الحاليه، عشان زي ما بنقول الفرص ما بتخلص، الفلوس هي اللي بتخلص. نفس الكلام في جي اكس 70 كسر مستوى مهم قوي امبارح اللي هو 480، مستهدف ليا كده 460، ولو ما ظهرش عندي مستوى شراء هيبقى 430. برضه نفس الكلام ان هو اي جي اكس 30 هو القائد لغايه دلوقتي. ما حدش يقول لا ده ورق ال 70 في مستويات دعوم مهمه جدا. احنا عندنا ظهرتين عكس بعض خالص. الاسهم القياديه عند بيك وواقفه على دعوم بتاعت سنه تقريبا، في اسهم منها بدات تكسرها. اي جي اكس 70 تحت خالص في مستويات تاريخيه، بيعمل نهايات تاريخيه في في ورق عمل نهايات تاريخيه امبارح. فما نقدرش نحكم عشان الورق ده نهايات تاريخيه ان السوق الورق ده ممكن يطلع. نستنى اشارات شراء حقيقيه ونقول فعلا في فوليوم في السوق، في شراء في السوق، ناخد بناء عليه قرار دوت. السبب واحد، لو الورق القيادي اللي لسه ما كسرش بدا يكسر مفيش حاجه هتقف. يعني نخلي بالنا كمان ان التجاري عندنا الدعم اللي جاي ليه 51 94، مصر الجديده 57 30 امبارح كسرتها قفلت فوق، مدينه نصر 30. طلعت مصطفى هيبقى بعد التوزيع كون عندنا الدعم بتاعه هيبقى 9 جنيه. بالم امبارح كسر دعم مهم جدا ال 280 كده، هنشوف 245 و 230. فما حدش يتصرف في قرار الشراء دلوقتي. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الملاحظ الفترة اللي فاتت ان السوق كان بيطلع بينزل 3 ايام ويطلع يومين، النهارده اليوم الثالث، النهارده يبقى في اول جلسه نزول عنيف جدا. لو مش على زي السيناريو بتاع الاسابيع اللي فاتت هيبقى هيرد في اخر الجلسه. انا شايف ان هو كسره ال 8500 دي فيها مشاكل كبيره جدا، يعني ممكن يوصل لل 800 ويستمر في النزول. حافظوا على الفلوس اللي معاكم، يعني اللي خرج ما يخشش تاني اليومين دول. اللي مصمم ان هو يقعد بفلوسه ما يقعدش بكريدت. اتمنى النهارده انه يرد السوق، اتمنى، لكن الكلام مش اكيد، لكن نتمنى ان نشوف قوه شرائيه، خاصه ان امبارح الفوليوم
كان غير كل يوم. احنا كنا كل يوم متعودين 320 360 370، امبارح عدى 400. وكان وخلي بالك المؤشر التجاري يعني سبحان الله لاحظها كمان، التجاري ما نزلش جامد امبارح، فلو نزل تجاري كمان هياخد الورق تاني بقوه تاني. يعني الورق نزل لوحده مش محتاج اي حاجه. المؤشر لو نزل بيت تجاري النهارده هياخد الورق تاني وينزل يوصل بسرعه لل 800. شكرا.